الدولية في البحر الأحمر يعد توثيقا جديدا للطبيعة الإرهابية للحوثيين. جاء ذلك ردا على تصريحات أطلقها صالح الصماد رئيس ما يسمى بالمجلس السياسي الأعلى للإنقلابيين في صنعاء، التي هدد من خلالها بإغلاق الممر الملاحي الاستراتيجي في البحر الأحمر إذا واصلت الشرعية تقدمها صوب ميناء الحديدة ضمن ما أسمتها الميليشيات الخيارات الاستراتيجية. يشار إلى أن الميليشيات سبق أن هاجمت سفنا في البحر الأحمر. بعد فشلها في محاور القتال، اندفعت ميليشيات الحوثي نحو خيار تهديد الملاحة الدولية. الهدف الأساسي كان البحر الأحمر ومضيق باب المندب وخليج عدن، واستخدم ميناء الحديدة قاعدة انطلاق لهذه العمليات الإرهابية. يناير 2017 تعرض الفرقة السعودية المدينة لهجوم من قبل 3 زوارق تابعة للميليشيات الحوثية أثناء دورية لها غرب ميناء الحديدة. وفي يوليو الماضي استهدفت ميليشيات الحوثي ميناء المخا بقارب مسير محمل بالمتفجرات. أكتوبر 2016 تم استهداف سفينة الإغاثة الإماراتية سويفت في مضيق باب المندب خلال إحدى رحلاتها المعتادة من وإلى عدن لنقل المساعدات الطبية والإغاثية. البارجة الأمريكية USS مايسون استهدفت عدة مرات في أكتوبر 2016 بصاروخين من مناطق الحوثيين، وفي الشهر نفسه بهجوم صاروخي فاشل. في أكتوبر 2016 تعرضت ناقلة الغاز البريطانية غاليسيا سبيريت لاعتداء قرب مضيق باب المندب. إيران عززت المشهد بتزويد ميليشيات الحوثي بزوارق مسيرة عن بعد وألغام بحرية استخدمت قبالة سواحل اليمن، انفجر أحدها في زورق بحري لخفر السواحل في خليج عدن. معي من الرياض المحلل العسكري العميد حسن ظافر الشهري. عميد، أهلا بكم.